السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يعطيكم العافية. كل عام وانتم بألف خير وعيدكم مبارك يا رب العالمين. الله يعيده علينا وعليكم وعلى أحبابنا وأحبابكم إن شاء الله بالخير واليمن والبركة. أحبابي الكرام، يلا هاي كمان مرة العروض. أول بحر عندكم البحر الهزج. حبايبي نقول بسم الله الرحمن الرحيم كالعادة. نبدأ ببسم الله. اللهم صل وسلم بارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إذن يا أبناء الأحباء، مع العروض الصف العاشر، العروض الصف العاشر الفصل الثاني. يلا أستاذ، في عندك حصة هون على المجموعة فيها أساسيات التقطيع العروضي، كانت من المادة المرحلة. بتتذكروا أعطيتكم إياها هون على المجموعة، والحصة موجودة ومحفوظة. أي إنسان بده يرجع لأساسيات التقطيع العروضي، أستاذ أنا ما عندي أي مشكلة، هي موجودة عندك تقدر ترجع لها، وموجودة بتجميعات الحصص للصف العاشر وللأول ثانوي. أولا بحر الهزج. أستاذ الغالي الحبيب اسمع، لازم تحفظ حفظ مين يا أستاذ؟ مفتاح البحر. مفتاح البحر الهزج. إيش يعني يا أستاذ مفتاح؟ المفتاح هذا يا ابن الغالي العزيز هو اللي بيساعدك إنك تعرف تفعيلات البحر، مشان تعرف تميز الهزج عن البحر الكامل، عن أي بحر ثاني راح يمر معك. طب أستاذي إيش مفتاح البحر الهزج؟ بحكي لك على الأهزاج، على الأهزاج تسهيل. ممتاز. الشطر الأول يكتب على شكل بيت شعر عادي جدا، لكن الشطر الثاني دائما يكتب على شكل تفعيلات، وهذا اللي بيسهل عليه حفظ التفعيلات للبحر وتمييزه عن البحور الأخرى. اطلع إيش اللي راح يصير معك. على الأهزاج تسهيل، مفاعيل. كمان مرة عندك في الكتاب راح تلاقي مفاعيل، هاي مكتوبة من دون النون، مكتوبة هيك، والاثنين واحد أستاذ، الاثنين واحد، سواء كتب لك مفاعيل أو مفاعيل، الاثنين واحد. أستاذ من كم تفعيلة؟ من كم؟ إجاك سؤال بيقول لك من كم تفعيلة يتكون الهزج أو بحر الهزج؟ يتكون بحر الهزج. بتجاوبوا أستاذي على السؤال وبتحكي له أستاذ 4 تفعيلات فقط. طب كيف موزعة يا أستاذ محمد؟ موزعة 2 في الشطر الأول، زائد كمان 2 وين أستاذي؟ في الشطر الثاني. عشان تكون عارف احفظ لي اياه من هسه. الشطر الاول يا ابني اسمه الصدر، الشطر الثاني اسمه العجز وليس العجز. في ناس سموها بقول لك العجز، لا استاذ، العجز بمعنى والعياذ بالله الضعف وعدم القدره على اداء شيء، اما العجز اللي هو الشطر الثاني من البيت. ما انت بتعرف انه ابيات الشعر، تفضل شوف بعينك كيف مكتوبه. بيجي عندك أستاذي شطر أول هذا هو الصدر، شطر ثاني هذا هو العجز. ممتاز أستاذ. هلأ بدك تعرف شغلة، إذا كان بحر الهزج يتكون من 4 تفعيلات، 4 تفعيلات، طب شو هي أستاذي هاي التفعيلات؟ أستاذي عشان تكون في بالك ملحوظة هامة، ملاحظة هامة، إيش هي يا أستاذ؟ إنه بحر الهزج بحر صاف. إيش يعني يا أستاذ بحر صاف؟ فاصلة منقوطة، أي يتكون من تفعيلة واحدة فقط، تفعيلة واحدة فقط تتكرر فيه. حكينا كم مرة؟ اطلع 4 مرات. هي تفعيلة واحدة. في أبحر أخرى يا ابني بتيجي أبحر مش صافية، بسموها مختلطة أو مشتركة، لأنها تتكون من أكثر من تفعيلة. لكن لما تلاقي تفعيلة واحدة فقط، واحدة بس،
تتكرر من أول تفعيلي لآخر تفعيلي عندك بالبيت. شو بنسمي البيت؟ البحر. بحر صاف يتكون من تفعيلة واحدة فقط. طيب بيجي طالب بيسألني أستاذي سؤال ثاني، بيقول لي أستاذ ما هي تفعيلته اللي هو بحر الهزج الأصلية أو الرئيسة؟ بين أقواس الرئيسة اسمها يا أستاذي. في الجواب بحكي له يا ابني الغالي هي مفاعيل. طب أستاذ هي كيف رمزها؟ شو رمز مفاعيل؟ اطلع علي. رمزها كالآتي: مفاعيل. لاحظ كيف رمزها أستاذي كمان مرة؟ بالشكل الآتي: باء و3 شحطات، باء و3 شحطات. سهلة؟ سهلة حتى الآن؟ أستاذي سهلة. طيب يا أستاذ محمد دائما وأبدا رح ألاقيها بهذا الشكل. اطلع علي. فاصلة ولها صورتان فرعيتان، ولها صورتان فرعيتان في هذا البحر، في هذا البحر. هما، تعال نتعرف عليهم مين ومين. عندك التفعيل الفرعية ألف اللي هي اسمها يا ابن الغالي مفاعيل، مفاعيل. والتفعيل الفرعية باء اسمها مفاعي. طب أستاذي أنا كيف أحفظها وكيف أتذكرها؟ اطلع علي يا صديقي. شو الفرق أستاذي بين مفاعيل ومفاعيل؟ هون أستاذ بحذف مين من مفاعيل؟ بحذف النون. النون اللي في آخر مفاعيل هي عليها إكس محذوفة. طب مفاعي شو الفرق بينها وبين مفاعيل؟ طلع منيح ركز أستاذي. لن المقطع هاد لن كامل محذوف، إذا هون بحذف مين؟ لن. المقطع لن محذوف. إذا مرة بنحذف النون ومرة اللام والنون، مرة بنحذف الحرف الأخير، مرة بنحذف الحرف الأخير وقبل الأخير. ممتاز ممتاز. أستاذ محمد شو رمز كلمة مفاعيله أو تفعيلة مفاعيله؟ رمزها أستاذ باء شحطة شحطة باء. طيب مفاعي باء شحطة شحطة. أستاذ كيف عرفت؟ طلع قطع معي كلمة مفاعيل. مفاعيل، حرف واحد متحرك رمزه باء. مقطع طويل متكون من حرف متحرك وحرف ساكن رمزه شحطة. العين مكسورة الياء ساكنة، متحرك وساكن مع بعض ملفوظات رمزهم شحطة اللي هو المقطع الطويل. لن اللام متحركة والنون ساكنة. شو أخذت عندك يا ابني؟ مقطع طويل. طب مفاعيل وزع لي عليها أستاذ. طلع مفاعيل. طب مفاعي مفاعي. عرفت من وين اجت الرموز؟ ممتاز جدا جدا جدا. أستاذي هاي التفعيلة، هاي التفعيلة هاي الأصلية، هاي ترد يعني بتيجي في أي مكان في البيت. كيف يعني يا أستاذ محمد؟ يعني يا ابن الغالي ممكن تيجي تفعيلة أولى أو ثانية في الشطر الأول، وتفعيلة أولى وثانية في الشطر الثاني، حرة مثل اللاعب الحر بيلعب في أي مكان في الملعب. ممكن أشوفها أول واحدة أو ثاني واحدة أو ثالث واحدة أو رابع واحدة. طب أستاذ تفعيلة هاي مفاعيل يا أستاذ محمد وين بتيجي؟ هاي يا ابن الغالي العزيز يا بتيجي أول تفعيلة عندك في الصدر يا أول تفعيلة وين؟ بالعجز. إذا هاي التفعيلة وين بتيجي يا أستاذ محمد؟ أول تفعيلة في الصدر أو العجز. طب يا أستاذ محمد تفعيلة مفاعي هاي الصورة الفرعية الثانية لمفاعيل وين بتيجي؟ هاي يا ابن الغالي تأتي فقط وحصريا، تأتي فقط وحصريا كويس وين؟ آخر الشطر الأول أو آخر الشطر الثاني.
ممتاز ممتاز أستاذي. مفاعيل بتيجي بأي مكان بالبيت. مفاعيله أول واحدة في الشطر الأول، أو ممكن تشوفها أول واحدة في الشطر الثاني. طيب مفاعي يا أستاذ يا آخر واحدة بالشطر الأول يا آخر واحدة بالشطر الثاني، يعني الثانية بالشطر الأول والثانية بالشطر الثاني. ممتاز ممتاز. هلأ أستاذ الغالي العزيز، كيف راح تجيك التفعيلات في بحر الهزج؟ طلع على أخوك. تفعيلات بحر الهزج بهذا الشكل راح تجيك أستاذي في الشطر الأول اللي هو الصدر مفاعيل، والثانية مفاعيل. كويس. الشطر الثاني بعمل هذا الخطين فاصل بين الشطر الأول والشطر الثاني، وبكررهم كمان مرة أستاذي مفاعيل مفاعيل. ممتاز جدا جدا جدا. تعال نحل أنا وياك أول بيت من أبيات الكتاب في صفحة كم؟ صفحة رقم 60. حل أمثلة الكتاب صفحة 60 المهارات. تعال طلع أول بيت عندك يا أستاذ الغالي العزيز، ودير بالك لازم تلفظ منيح مشان تعرف تقطع منيح. بيقول لك كفى ما كان من هجر، كفى ما كان من. هلا راح نراجع أنا وياك كمان مرة القواعد تبعت التقطيع العروضي وإحنا عم نكتب. كفى ما كان من هجر وقد ذقتم، هذا الشطر الثاني بس أنا خليت فراغات كبيرة. وقد ذقتم وقد ذقنا، وقد ذقنا. أول شيء لازم تقرأ منيح. كفى ما كان من هجر وقد ذقتم وقد ذقنا. القراءة السليمة طريق ومفتاح الحل السليم. تعال الآن نكتب كتابة عروضية، هي اسمها كتابة إملائية، بدي أحولها لكتابة عروضية. مثل ما بتلفظ بتكتب. كفى كيف إجت؟ كفى ما كان من هج. طب أستاذ في عندك راء تحتيها تنوين، التنوين كيف بنكتبه يا شباب العاشر؟ أي تنوين في العالم أستاذي شفته تكتبوا نون ساكنة في التقطيع العروضي أو الكتابة العروضية، معناته راح تصير راء مع نون ساكنة. التنوين دائما يكتب نون ساكنة، كسر فتح أو تنوين ضم، دائما نون ساكنة. هلا أستاذ كيف بدك تتأكد إنه حلك صح وكتابتك العروضية صح؟ اقرأ الكتابة الإملائية يا طالب أستاذ محمد، واقرأ لي الكتابة العروضية، الاثنين لازم يعطوك نفس اللفظ ونفس الصوت. اقرأ كفى ما كان من هجر، كفى ما كان من هجر معناته حلك صح. عند التعويض تحت المقطع أستاذ الحرف بتنزل باء غير منقوطة، حرفين بتنزل شحطة، حرفين شحطة، حرفين شحطة. النون لحالها ملفوظة بتاخد الرمز باء غير منقوطة. شحطة شحطة شحطة. تعالي هون وقد ذقتم وقد ذقنا، وقد ذقتم وقد ذقنا، وقد ذقتم وقد ذقنا. لاحظ اني باخذ فراغات بين كل مقطع والثاني، باخذ فراغات. اتأكد انه حلك صح. اقرأ هاي واقرأ هاي، الاثنين راح يعطوك نفس الصوت، معناته امورك في السليم. وقد ذقتم وقد ذقنا، وقد ذقتم وقد ذقنا. الان بتبلش التعويض الرموز. تحت الحرف زي ما اتفقنا باء غير منقوطة، وتحت الحرفين الشحطة رمز المقطع الطويل، هذا بنسميه مقطع قصير لأنه حرف واحد متحرك، وهاي الشحطة بنسميها مقطع طويل لأنها مكونة من حرفين، الأول متحرك والثاني ساكن. وقد ذقتم قصير طويل طويل طويل، أو باء شحطة شحطة شحطة، سميها مثل ما بدك، باء شحطة شحطة شحطة. كويس كويس. هلا بدي اجي افصل التفعيلات. انت بتتذكر عندي انه تفعيلات بحر الهزج مفاعيل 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 مفاعيل، ورمز مفاعيل باء شحطة شحطة شحطة، باء شحطة شحطة شحطة. اطلع شو عندك هون، هي باء وثلاث شحطات، بتفصل من هون وبتكتب اسمها تحتيها. هاي التفعيل الأولى شو اسمها أستاذ؟ مفاعيل. التفعيل الثانية باء ثلاث شحطات،
وهي يا أستاذ اسمها مفاعيل. انزل لي على الشطر الثاني، با 3 شحطات، افصل مثل البطل واكتب لي اسمها الله يرضى عليك يا حبيب والديك. وهي مفاعيل وهي مفاعيل. افرض انه سألك وقال لك ما اسم البحر؟ شو بدك تكتب له؟ ما هي مفاعيل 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 مفاعيل. بحر مين يا ولدي؟ بحر الهزج أستاذ. بكتب له بحر الهزج. تم؟ احكي تم. حتى الآن مين عنده أسئلة؟ حتى الآن، حتى هاي اللحظة، اللي عنده أي سؤال احكي لنا عندي سؤال أشوف. اكتب لي بالتعليقات قبل ما أروح للبيت الثاني. مين عنده مشكلة بشغلة معينة ما فهمها؟ أحسنتي يا رنا الحمد أو الحامد. عاشر، قبل ما أنتقل للبيت الثاني بخربط بالتقطيع يا لجين. يلا نتدرب كمان بيت عشان ما تخربطي بالتقطيع. احكوا بسم الله. البيت الثاني في الكتاب، البيت الثاني بيحكي لك عفيف الجهر والهمس. عفيف الجهر والهمس. تمام. قضى الواجب بالأمس. قضى الواجب بالأمس. بالأمس. دائما انتبه لحركة آخر حرف دائما وأبدا. عفيف الجهر والهمس. عفيف الجهر والهمس. اسمع علي، لما تشوف اسم معرف بقل التعريف اعرف انه راح يصير شبك بين الاسم المعرف بقل التعريف والكلمة اللي قبله. تمام؟ اتفقنا؟ اتفقنا. تعال نشوف كيف. عفيف الجهر. في فل. أستاذ من وين جبت الفل هاي؟ أنا بحكي لك من وين. حكالي أستاذ محمد لما تشوف اسم معرف بقل التعريف قبله كلام اعرف إنه راح يصير شبك بين الاسم المعرف بقل التعريف والكلمة اللي قبله. ألفظ يا حبيبي على السريع. شو بتحكي؟ عفيف الجهر. عفيف الجهر. عفيف. ألفظ معي. عفيف. انتقلنا من الفاء للام. إذا الهمزة هاي مش ملفوظة مع السلامة. رحنا من الفاء للام كتبت زي ما لفظت. عفيف. كمل. جه. الجيم مع الهاء، الجيم متحركة والهاء ساكنة، اجوا الاثنين مع بعض. عفيف. جه. ري. هون عندك اسم معرف بقل التعريف في قبله كلام راح يصير شبك. والهمسي. الهمزة كمان مرة انحذفت، الواو اجت مع اللام. على اليهود. طب أستاذ عندي السين. السين هاي يا أستاذ محمد كيف أجي أكتبها؟ ترك أستاذ محمد قلم الحبر ومسك قلم الرصاص. أكتبها هيك سين تحتيها كسرة ولا بتتذكروا قاعدة الإشباع؟ أستاذ هون بدنا نعمل لها إشباع. شو يعني إشباع؟ يعني آخر حرف ضل عندك وعليه حركة، الحركة بدها تتحول إلى حرف. لو سين عليها كسرة راح تساوي سي، لو سين عليها ضمة راح تساوي سو، لو سين عليها فتحة راح تساوي سا. با تحتيها كسرة بي، با عليها ضمة بو، با عليها فتحة با. هاي الحالة شو بنسميها؟ بنسميها يا أستاذ محمد قاعدة الإشباع. إشبع هون آخر حرف، إذن راح تصير عندي سي. طيب قبل ما نروح نعوض الرموز تعال نتأكد من حلنا. عفيف الجهر والهمس. عفيف الجهر والهمس. حل صح 100%. عوض تحت الحرف با، حرفين شحطة، حرفين شحطة، حرفين شحطة، حرف با، شحطة شحطة شحطة. روح لي على الشطر الثاني أو العجز. قضى الواجب بالأمس. قضى الواجب بالأمس. يلا نقرأ منيح. شو راح يطلع المقطع؟ هون احكوا لي في التعليقات كيف اكتبها. هون لاحظ عندك اسم معرف بقل التعريف في قبله كلام. الفظ بسرعة بتعرف شو راح تكتب لي. اكتبها كيف؟ هيك ض ال ولا ضل جي واكمل. ضل. احسنتي يا برودي. يلا يا ربيع خالد مشاركاتك حبيب القلب. احسنتي يا جود. احسنتي يا تقى. برافو يا حازم.
اسمهان قضل، برافو. بشار الزيوت قضل. والله انكو جيش فخار، اقسم بالله العظيم انكو بتجننوا، رائعين. بدي اشوف علامات بتلالي املالا. قضل. طلع، راح انتقل من الضاد لللام. كم حرف انحذف؟ الالف تبعت قضى ما لفظناها استاذي، الهمزه تبعت ال التعريف ما لفظناها استاذي، لفظت هيك قضل. بكمل الان. جي ب. هون كيف اللفظ؟ بالامسي، من الباء لللام، الهمزه هاي غير ملفوظه. شو اعمل في السين؟ شو اعمل في السين؟ عندي اخر حرف استاذي متحرك ظل لحاله، طبعا اشبعه، الكسره تتحول لياء صارت سي. تعال انا وياك نتاكد من حلنا قبل ما نروح. شو نعمل؟ نحط الرموز. قضى الواجب بالامس، قضى الواجب بالامس، نفس الصوت تبع الكتاب الاملائيه. الان باجي بعوض تحت الحرف باء، تحت الحرفين شحطه، تحت الحرف ضل في عنا هون جي بالامس. ممتاز جدا، رائع. باء 3 شحطات بفصلها وبكتب اسمها. شو اسمها باء 3 شحطات؟ تفعيل الاصليه استاذ، هياتها هيا مفاعيل، وهي احلى مفاعيل. ممتاز. التفعيل الثاني اختي الاولى استاذي مفاعيل. زقرت يحكي لي هون استاذ وين افصل؟ باء شحطتين باء. هيها يا استاذ محمد، هسه اعطيتنا اياها. هياتها هيها. اول صوره فرعيه للاصليه مفاعيل، هياتها استاذ. وين بتيجي؟ اولى بالصدر او اولى بالعجز. اطلع هون وين اجتك يا ابن الغالي. اول واحده بالصدر، فصلنا بكتب اسمها مفاعيل. طب هون استاذ الاصليه مفاعيل، اجا سالك قال لك اعطيني اسم البحر. طب ما انا خلص حفظته استاذ محمد منك، الله يعطيك العافيه ويعطيكم العافيه. مفاعيل، هذا اسمه بحر الهزج استاذ، تفعيلات بحر الهزج. يلا نروح على مين؟ على البيت الثالث اللي موجود عندك يا ابن الغالي، كمان في صفحه رقم 60. طب هذا البيت استاذ انتم ملاحظين فيه اشي غريب؟ اطلعوا حبايبي عليه كيف مكتوب. الكلمه اللي هون الضيم اللي هي الظلم اجرنا الله واياكم منه. استاذي ليش هيك مكتوبه؟ هسه بحكي لك ليش هيك مكتوبه، هلا بدي احكي لك، انتظرني بس اكتب لك البيت. هاي البيت الثالث. وما ظهري لباغي، أي لمريد أو لطالب، وإنسال الميم إجت وين يا ولدي؟ في بداية الشطر الثاني أستاذ. بالظهر الذلولي. هذا البيت انتبهوا لي عليه قد الأيام، هذا البيت قد الأردن، انتبهوا لي عليه. بالظهر الذلولي، هذا البيت كثير مهم. تعال نقطع أنا وياك. وما ظهري لباغي الضيم، وما ظهري لباغي الضيم. كيف بدنا نكتب هيك؟ وما ظهري كيف اكتبها؟ لباغل ولا لباغض؟ كيف اكتبها؟ اقرأ بسرعة راح تعرف، اقرأ بسرعة راح تعرف. لباغل ولا لباغض؟ لباغل جود عبد الله، لباغل جود عبد الله بحذف حرف العله. جنى اليابرودي بتقول لي استاذي لا، لباغض ضي. الفظ بسرعه راح تعرف، اقسم بالله اذا لفظت بسرعه راح تعرف، بس الفظ لي بسرعه دخيلك انا. بشار بيقول لي غضي، وبشار وجنى اليابرودي كلامهم صح. الفظ بسرعة. لباغض. اقرأ بسرعة. وما ظهري لباغض من الغين للضاد. اطلع كم حرف انحذف عندك. والله ما لفظنا الياء فحذفناها. التعريف كاملة لم تحذف فحذفناها، وبالتالي إذا حذفت التعريف كاملة الحرف اللي بعدها مباشرة بتشدد. هي تحذف نعم، ولكن كأنها تشدد في الحرف اللي بعده، فراح تكتبها لباغض
غض. طب هي الضاد الأولى، أعطيني الضاد الثانية. بما إنه الضاد مشددة كم مرة بدي أشوفها؟ مرتين. هي الأولى هياتها، الثانية إجت مع الياء لباغض ضي. طب افرض إنه طالب إجا قطع البيت هذا كالآتي: وما، هيك قطع: وما ظهري لي باغل. لا، راح من الغين لللام مش من الغين للضاد. لباغل ضي. ما فيش عنا مين. تمام. طلع هون شو راح يطلع حله. الواو قصير او باء، والما شحطه، وظه شحطه، وري شحطه، لي باء، والباء الف شحطه، غل شحطه، ضي شحطه. في المحصله شو طلع في تفعيلاته؟ تعال نقارنها مع اللي تحت. الواو باء، والما شحطه، وظه شحطه، وري شحطه، لي هي باء، والباء الف شحطه، وغض شحطه، والضيم شحطه. اطلع علي، في فرق في الحل؟ اقسم بالله ما في حل، ما في فرق في الحل. الاثنين واحد. يعني اذا طالب هون غلط، بدل ما يقول لي باغض قال لي باغل، يطمن. على الحالتين حلك صح، على الحالتين ماخذ العلامه. دير بالك. ابشرك بشاره. يا بشار، بدي ابشركم بشاره يا شباب ويا صبايا العاشر. الكتاب العروضية هاي اللي انت بتكتبها مشان تعرف شو بدك تكتب، رموز قصير وطويل او باء وشحطة، هاي بالوزارة بالتوجيه غير محاسب عليها. وين بتبلش تاخذ العلامات؟ من عند لما تكتب له الرموز هدول وتفصل وتكتب له اسم التفعيلات واسم البحر. هاي انت غير محاسب عليها. فاذا طالب في حالة زي هيك عمل لباغض او لباغل، الاثنين واحد، المهم الرموز تطلع صح. اعطيني اسم التفعيل اللي طلعت عندك هون استاذي، مفاعيل الاصليه، والثانيه نفس الاشي يا استاذ محمد، مفاعيل. تعال نروح الان لمين؟ للشطر الثاني. مي بالظهر الذلولي، هيك راح تطلع المي. هي المي لحالها. طب هون بالظه هيك. ليش يا استاذ؟ طلع الفظ بسرعه. بالظه من الباء للظاء. قال التعريف انحذفت. اذا قال التعريف انحذفت معناته الحرف اللي بعدها خاوه، شو راح يكون؟ مشدد. معناته كم مره لازم اشوفه استاذي؟ لازم اشوفه مرتين. فصل البث لانه في حدا رن علي. طمنوني الصوره واضحه؟ عادة لما التليفون برن الصورة بتغبش. طمنوني، اكتبوا لي واضحة أستاذ أو مش واضحة. شباب الصورة واضحة ولا لا؟ اكتب لي بالتعليقات رجاء. واضحة يا جنى؟ ممتاز، الحمد لله رب العالمين. انتوا سمعتوني وانا عم بكتب هون؟ لأنه رن التليفون وأنا ما كانت عيني على التليفون. سمعتوني وأنا عم بكتب هاي الملاحظة ولا أعيدها؟ شكرا يا شباب، شكرا على الرد، بارك الله فيكم. طب الحمد لله يا بشار. كمان مرة بدي أعيدها للتأكيد. المي نزلناها عادي جدا. عندك هون بالظهري، الفظ بالظهري. انتقلنا من الباء لوين؟ للظاء. لما انتقلنا من الباء للظاء شو حذفنا؟ قل التعريف. لما انحذفت قل التعريف مباشرة، الحرف اللي بعد قل التعريف المحذوفة فورا ماله يشدد. بدي أشوفه كم مرة؟ بدي أشوفه مرتين أستاذ. هاي أول ظاء وهي الظاء الثانية. حلي هيك صح. مي بالظه. كمل هون يا بطل. بالظه اسم معرف بقل التعريف قبله كلام راح يصير شبك. الفظ بسرعة. بالظهر الذلولي. بالظهر من الراء للذال. واكبر دليل انه قل التعريف انحذفت انه الحرف اللي بعدها شو اجى عليه؟ شد يا استاذ. وبما انه الذال اتشددت كمان مرة بذكركم بدي اشوفها مرتين. بالظهر ذا. بالظهر ذا. لو اخر حرف هون شو بدي اعمل فيه؟ اشباع طبعا يا استاذ محمد. اتاكد من حلي، اقرا الكتاب العروضيه واقرا الكتاب الاملائيه. مي بالظهر الذلولي. مي بالظهر الذلولي كلام سليم 100%. عوض الميم شو راح تاخذ استاذي؟
ب. الباء مع الضاء شحطة، الضاد مع الهاء شحطة، رذ شحطة، ذا با، لو شحطة، لي شحطة. أعطيني أسماء التفعيلات اللي صارت عندك هون في الشطر الثاني. با 3 شحطات، هاي بعرفها أستاذ، حفظتها مثل ما أنا حافظ اسمي، مفاعيل. طب الثانية هاي با شحطتين، با شحطتين. الأستاذ بكر المناصير الفاخر، الأستاذ العزيز الغالي، أستاذي وأخوي الكبير، تحياتي وأشواقي وكل عام وأنت بألف خير. الشطر الثاني، أحسنت يا جنل يا برودي، برافو عليك يا بشار، تمام. هاي اسمها مفاعي. دائما مفاعي وين بتيجي أستاذ؟ آخر تفعيلي هون أو آخر تفعيلي هون، ما بتيجي أولى وثانية، لا أستاذ، ما بتيجي أولى وأولى في شطر أول وشطر ثاني، لا أستاذ، تيجي الثانية في شطر أول أو في الشطر الثاني. حكالك آخر إشي أعطيني اسم البحر يا بن والدي، شو بدك تحكي له أستاذ؟ حفظناه أستاذ مثل ما احنا حافظين اسمنا خلص، البحر الهزج. مين عنده سؤال حتى الآن هون على البيت الثالث؟ أحسنت يا جود. مين عنده سؤال يا شباب؟ أي سؤال؟ مش أنا. تمام، طب الحمد لله رب العالمين، 100%. حبايبي تعال أنا وياك ناخد تدريب على هذا السؤال. هلأ تدريب رقم واحد، تدريب رقم واحد، عندك 6 أبيات، حلهم، أي سؤال فيهم صعب ابعث لي. كويس؟ كويس. تدريب 2، بس بدك تحاول أنت، حاول منيح، أقرأ لك إياهم مشان تعرف القراءة السليمة. ممتاز. استنوا، ما حكيت لكم ليش الكلمة هاي هيك انكتبت. وما ظهري لباغي الضيم بالظهر الذلولي. اسمع يا ابني، هاي الحالة إنه كلمة تنقسم لجزئين، جزء منها يجي في آخر الشطر الأول وجزء منها يجي في بداية الشطر الثاني، بسموها التدوير. إيش يعني التدوير؟ نأخذ جزء من آخر كلمة بالشطر الأول مجبرين يجب أن يكتب بالشطر الثاني. احذر ليش؟ لضبط التفعيلات، لضبط التفعيلات. لأنه إذا أخذنا الميم هاي من هون، هاي الميم أخذناها حطيناها هون، راح يطلع عندي الباء هون زيادة، وهون شو راح يصير عندك؟ نقص، هون راح يصير نقص. فهاي بس لضبط التفعيلات. تمام حبايبي؟ لضبط التفعيلات. ممتاز ممتاز. حبايب القلب اطلعوا علي منيح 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 على تدريب 2. تدريب 2 بيقول لك افصل الأبيات الآتية من بحر الهزج إلى شطرين بعد تقطيعها عروضيا. هذا جديد التدريب. أستاذي كيف أعمله؟ كيف أحله؟ أنا بدي أفرجيك كيف نحله. شوف لي البيت الأول هذا، عسى الأيام أن يرجعن قوما كالذي كان، بدي أحلل لك إياه. اطلع كيف تتعلم أستاذي حله لما تشوف افصل بين شطري البيت. اعمل لي الآتي، هي البيت صح؟ اكتبوا كتابة عروضية عادية جدا، هيات البيت أمامكم. عسى الأيام أن يرجعن قوما كالذي كان، قطعوا عادي جدا. عسل أي، الياء مشددة بدي أشوفها مرتين، أي يا مو أن يرجع قو من. أستاذ من وين جبت النون الساكنة؟ من التنوين أستاذ اللي على الميم. لا، فكيت التجديد تبع اللام، هياته اللام الأولى وهي اللام الثانية، عند فك التجديد الأول ساكن والثاني متحرك. لا ذي نا. ممتاز ممتاز. وبعدين شو بتروح تعمل؟ بتعوض قصير، تحت الحرفين شحطة، تحت الحرفين شحطة، حرفين شحطة، با شحطة شحطة شحطة، با شحطة شحطة شحطة، با شحطة شحطة شحطة. وبعدين افصل لي التفعيلات. الأولى هاي مفاعيل وهي مفاعيل ومفاعيل ومفاعيل. كم تفعيلة عندك؟ 1 2 3 4. طب ما أنا عندي 2 ب2، يعني هون آخر إشي
أولى وثانية تفعيلات الشطر الأول، ثالثة ورابعة تفعيلات الشطر الثاني. ممتاز ممتاز. طيب أستاذ ركز لي في آخر رمز هون، آخر رمز في التفعيل الثاني تبع مين أستاذ؟ تبعت يرجع. يرجع. وبعدين بتروح لي عليها وبتفصلها بهذا الشكل. معناته النون إيش راح يصير فيها؟ راح تيجي في بداية الشطر الثاني، من هون بداية الشطر الثاني، وبتعيد كتابة البيت مفصول بالشكل الآتي: عسى الأيام أن يرجع، وتترك النون وتودي لي إياها على الشطر الثاني: يرجعنا قوما كالذي كان. سهل؟ سهل حبايب القلب؟ ممتاز. إن شاء الله يا رب تكون الفكرة وصلت. الله يعطيكم الصحة والعافية. إذا عندكم أسئلة ابعتوا لي إياها هون تحت الحصة وأنا راح أجاوبكم عليها. يعطيكم ألف صحة وألف عافية. نراكم في حصة جديدة بإذن الله تعالى.